السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أزول فلاون tout le monde، مساء الخير على الجميع، نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير. المهم خوتي، قبل ما نطرقوا على الخبر تاع اليوم، حبيت نوضح quelques trucs. Les gens qui viennent, bon, dorénavant les gens qui viennent directement me traiter de régionaliste, tu allumes le feu, etc. غير مرغوب بهم عندي في ال page، او يشوفني وزوج تاع ناس. Moi j'allume pas le feu, c'est déjà cramé. كلشي نحرق، كلشي شوطوه. On n'allume pas le feu, on se défend. رانا ندافعوا على نفوسنا، رانا ندافعوا على 6 ملايين جزائري هنا في فرنسا، على عدة عائلات و جزائريين في أنحاء العالم. Le langage raciste et régionaliste, c'est pas moi qui le dis. Quand tu parles et tu dis بلي le football اخترعوه الناس تاع l'MCA ولا c'est à cause de l'MCA que les autres clubs algériens ont gagné des titres، هنا راك تفرق. كي تقول الناس اللي راهم جايين من لهيه ماشي مربيين، والبارح عاود جبدها قال لك ماشي ولاد فاميليا، تاع بكري كانوا ولاد فاميليا، راك تخرب في الناس. Donc انا اللي يخرب في الناس انا ما نحترموش، داي ballon d'or ولا داي واش حب، d'accord. حنا الجزائريين كلنا سواسيه، كل الجزائريين اللي موجودين على قطر الوطن وزايدين في الوطن ولا زايدين خارج الوطن، اللي يروندي service مرحبا به، واللي روندا service بارك الله فيه. Mais ماشي هو تاني اخترع لنا ال football. Donc ماشي السي علي بن الشيخ اللي اخترع كرة القدم ولا رابح ماجر. وهذا عدم احترام ناس CRB اللي بداو CRB على الالماس، والناس اللي دائما تبكي عليهم، وانت تجيك البكيه، غير يموت واحد تبكي، غير يجي واحد تبكي. Donc هاد الناس نعاود نقولها لكم، ils sont haineux, ils sont régionalistes، يبغوا غير المنطقه تاعهم، يبغوا الجزائر العاصمه، يبغوا الجزائر العاصمه بالعاصميين. Ça veut dire les gens qui vivent à Alger depuis un demi-siècle, un quart de siècle ne sont pas des Algérois. هو اللي جاي من كيما يقول لك انا جاي من الدشره وفرحان بالدشره. افرح بالدشره قبل الناس تاع الدشره. Ce n'est que des paroles. كي تشوف اقوال الناس وكي تشوف افعالهم لمده سنتين، c'est pas moi qui allume le feu, non. حنا on en a assez, on en a كرهنا منكم وكرهنا من هذيك السياسه تاع لا راه وزتشي، لا ما تكذبوش علينا وما تزيدوش تغشونا، d'accord. انا راني عايش في الخارج وعده ناس راهم عايشين في الخارج وعشنا في الجزائر، ونعرفوا في الجزائر باللي كانت centralisation تاع كره القدم وتاع جميع الوظائف وتاع جميع منذ الاستقلال، d'accord. حسبنا الدعوه تبدلت من بداو يجيبوا des binationaux جايين من ولايات عده، ولكن غادي تبقاو غير نتوما وغادي نبقاو حنا دائما وراءكم، d'accord. الناس من الناس تسب les binationaux وتسب جميع الجزائريين، قال لك اللي عايشين في الخارج. الناس كي تبدا تصفر لي كي اللي ما كان والو، تبدا تهضر لي على مواضيع واحده اخرى، انا ما نقدرهمش. والناس اللي تشارك في الهجوم على اللاعبين، ماشي اللي ما هضرتوش كاع football، راكم تهضروا غير sérieux، لعبوا على التريكو ما يلعبوش على التريكو، وانتم غير مهازل. الكرة القدم المحلية كانت غير مهازل، d'accord. La seule Coupe d'Afrique اللي راكم تتغناو بها، راكم تتغناو بها ديتوها في الجزائر، وثمانية فرق باش ما نقولوش ربع فرق، d'accord. والمهازل كانت من بكري، والدباس في ال vestiaire من بكري، و les scandales من بكري، وغادي يبقاو les scandales، لان الناس الاشخاص المناسبه اللي لازم تاخذ المنصب ولا هذيك ديروها غير بيناتكم. هذا يخدم في هذا. نعاود نقولها، رانا في عصر العولمه وعصر les diplômes وعصر كيما يقول لك عصر التكنولوجيا. Le football n'est pas une science exacte في ال résultat. Le football maintenant est devenu une science exacte في la préparation, une science exacte في la préparation mentale, physique, في les regroupements, في la gestion des conflits, في le travail de groupe, في l'intelligence émotionnelle. يمكن نقروا ناس اللي تجي تقول لي راك تشعل، انا مانيش نشعل النار. انا الكفاءه في الفيدراليه، اللي عنده كريدي نعطيه له، واللي كثر علينا بال bricolage يروح علينا، يروحوا علينا. رئيس فيدراليه ما عنده حتى وزن، ما يقد يخدم، ما يقد يديسيدي. رئيس فيدراليه اكثرنا كسرنا رسالنا بالوعود. راه تيكانوين اليوم vient de démissionner. Bon، تيكانوين. C'est pas Ticanou, il va pas démissionner, on va lui demander de partir. Comme on a demandé à Raouraoua de partir, comme on a demandé à toutes les personnes qui sont venues avant et qui ont succédé. Donc زطشي نهار اللي تاني انت هو يطلبوا منه يروح يروح. D'accord. Maintenant هذا السيد قلت لكم تيكانو وين ما خدم ما صدم، 6 شهور هو مريح، ذهاب وبقاء نفس الشيء، مع احتراماتنا للاشخاص. فيما يخص زيارة زطشي كما راهم يقولوا لها القنوات الى خوتي، تكلمنا لكم على ال projet تاع l'hôtel، وغادي تكون حصة في la parole aux supporters مع ناس يعرفوا ال domaine ويعرفوا علم الفندقه وهذيك، وغادي نتكلموا ce que peut apporter un hôtel et le projet Goal. On va tout décortiquer avec يعني ارقام ارقام. حنا اللي نتكلموا بارقام خوتي، حنا ما ليقش نعلقوا على مباراة بلا statistiques، ما ليقش نعلقوا على خسارة ولا هزيمة parce que ما لقيناهاش ailleurs. On doit le faire, on doit se professionnaliser هنا في اليوتيوب. بركاونا من قالوا لي وقالت لي وفعلوا وداروا وهذيك، بركاونا. Monsieur زاتشي راح باش يتفاهم est-ce que يكمل le projet تاع l'hôtel ولا ي rembourser les 5 milliards Il y a eu 5 milliards, il y a eu 500 000 dollars، 500 ألف دولار، parce que الناس راهي تبان لهم بزاف كي نقول لهم، كي تقول لهم الناس 1 million dollars، 2 millions dollars. هاد les 2 millions dollars, ce n'est finalement pas beaucoup d'argent en dinars. Avec 1 million de dollars, tu ne construis pas un hôtel. Avec la moitié de ce prix-là, le bureau d'études يقرا لك l'exécutabilité تاع هذا ال projet. Donc monsieur Zetchi ne peut pas annuler du jour au lendemain comme il le دوك يفهم كيفاش تدور في la FIFA. Donc راهم حضروه وحضروا الكرة الجزائرية. Maintenant regardez، مازال DTN démissionné، مازال هذاك كيما واحد قال لي BlaBlaCar، BlaBlaCar بالك يولي يكذب la TTN، بالك يدخل فيها سعدان، بالك يدخل فيها واحد اخر. En tout cas, les prochaines vidéos vont parler. Déjà, on va répondre aux menteurs de بن parce que انت كذاب، قوم واش راك تهضر، انت انسان تاع مواقف مبادئ. قلت المولوديه داتها زهر، d'accord، وراهي مسموعة ونقدو نعاود نسمعها، يمكن نسمعها الفيديو. Moi j'ai hâte de vous faire écouter ce qu'ils disent, ça me fait mal. Donc même في الفيديو تاعي ما نقدش نطرق عليها غايه. Donc هاد الناس يسقموا رواحهم ويبداو يخدموا. راهي ça y est 6 شهور، 6 شهور تطعيم الاول، ها وين الاعاده؟ 18 شهور الاعاده، نقارعوا حتى 18 mois باش نولوا 80 في le classement FIFA. Le classement FIFA pour les starlettes تاع les plateaux, puisque الناس راهي تسب joueurs تاعنا ب les starlettes, alors كلشي starlettes هي les starlettes تاع les هما حقيقة des starlettes اللي راهم يزعقوا على مول النو. Le papillon يندار في anniversaire, fiançailles، مندوبة عشاء، ما يديرش في émission تاع consultant تاع sport. Donc هذا اللي راه يضحك على الناس، البس نيشان وروح تضحك على الناس. Je vais être très très méchant, mais je n'insulterai pas. Je vais être très très méchant avec les gens qui défendent l'indéfendable. رانا ça y est صدمنا في الحيط، دروك رانا نلاقو. D'accord. Il reste deux matchs, tu les perds, tu vas te retrouver 80e في le classement, tu vas perdre encore 14, 15, 20 places. تلقاو 82، غادي تولوا تلعبوا كاع les tours préliminaires، غادي تولوا تلعبوا pire على Lesotho، pire على غادي تلعبوا avec des îles، غادي تلعبوا مع سان تومي وكاع les qualifications، كاع les tours préliminaires. Donc n'appelez plus les professionnels, n'appelez plus les binationaux, ou bien appelez vos professionnels. اللي نتوما درتوهم باللي professionnel local ou professionnel, je viens de comprendre, ou professionnel binational. هذا شيء خطير جدا. خوتي، aucune pétition ne va servir à quoi que ce soit. Les réseaux sociaux vont servir à dénoncer ces gens-là. مازال نتوما deux présidents de club داخلين في ال fédération، وتجي تقول لي انايا ما يلعبوش على التريكو. نظم بعدك بيتك، نظم بطولة الوطنية. Regardez les démissions, 7 7 ou 8 entraîneurs démissionnent. Regardez les penalties imaginaires, un penalty sifflé face à Belabbas qui est imaginaire. Les huis clos qui recommencent. كرهنا الناس يخربوا في الجيب وانتوما تلعبوا البارادو à huis clos باش ما يخسروش بالشعب تاع ال JSK. Donc c'est un championnat qui est dirigé, c'est un championnat qui va ressembler aux autres, c'est un championnat اللي غادي يكونوا فيه les scandales à gogo, d'accord? Et dites la vérité. Dites la vérité aux supporters du MCA. Dites-leur باللي le match retour avec le niveau actuel تاع الفريق تاع المولودية العاصمة سيكون صعيب. ما تحصلوش في l'arbitrage. Hein, l'arbitrage, il va pas te siffler un penalty imaginaire. Tu vas jouer en Tunisie, كاين la télévision, كاين كل شيء. نتمنى النجاح لفريق مولودية العاصمة ونتمنى النجاح لفريق اتحاد العاصمة. On a toujours soutenu la JSK lorsqu'elle faisait les beaux jours, Sétif, tous les clubs algériens seront soutenus. Mais il faut qu'on dise la réelle vérité. La réelle vérité, c'est que اتحاد العاصمة طاح مع équipe قرعة وكان يبالونسي ويرومبالي. Donc il faut dire باللي même l'USMA, avec sa composante, avec une équipe je peux نقول pire que amateur, a eu les pires difficultés pour gagner là-bas. جابت match nul. Donc خوتي، مستوى الكرة الجزائرية، les critères sont faux. Tout est faussé. Tout est faussé. ما نبقاوش اللي يدير ماتش شباب ولا يماركي deux buts قال يا جيبه وخرج فلان. ما راناش في خرج وخرج فلان. Est-ce que nos représentants ياك راهم يلعبوا بالسيجار في افريقيا؟ Le même problème اللي راه يريزيدي في الجواره تاع المحترفين تاعنا تاع الخارج هو نفس le problème qui se pose avec les joueurs professionnels اللي راهم يلعبوا في البطوله الوطنيه. يعني اللاعب في افريقيا، il faut avoir de l'expérience. Regardez مفتاح، علاش راهم يبعثوا مفتاح 2-3 jours avant l'arrivée du club؟ علاش كنا نبعثوا صادي؟ علاش ما صراوناش des problèmes d'hôtel؟ علاش؟ Donc الاحترافيه لازم تخص جميع ما تقوم به هذه الفيدراليه الجديده في الفريق الوطني ولا في ال club. ونعاود نقولها، c'est la DTN et la Ligue nationale de football qui gèrent le football national, qui gère le championnat, la programmation, etc. Il y a des instances. La fédération, elle s'occupe de toutes les autres fédérations. Donc, ما كنتم تعيبونه على شخص رانا نعيبوه على شخص آخر. Et le football est délaissé. C'est toujours les mêmes scandales. Ils vont attendre jusqu'à décembre. Aucun club ne paiera les dettes de ses joueurs. Je vous le dis. ما كاش فلوس، ما كاش دراهم. Aucun club n'est rentable. Comment aucun club n'est rentable وبغيتو يخلص هذاك؟ يخلصوا les impôts يكولوا، يخلصوا les cotisations salariales يكولوا، يخلصوا الجواره à temps يكولوا. Il y a toujours pas de contrat, pas de fiche de paie, rien n'a été fait, rien n'a été fait et on a joué déjà 3 à 4 journées. هذا ما كان خوتي، مسلم عليكم بزاف. On passera à d'autres vidéos explicatives. باللي بدينا نلعبوا الفوتبول غادي نجيبوا كل المدربين اللي فاروا على الفريق الوطني avec le pourcentage de réussite باش نبداو نجبدو اللي كان يلعب، اللي جاي يدرب بخبره تاع لاعب ومن بعد ولا بخبره تاع مدرب ودروك جانا بخبره تاع اختصاصي، alors que السيد ماشي خدام. وغادي نجيبو بن الشيخ، وين لعبت وشحال لعبت وكاع شحال لعبتو وفي les conditions لعبتو فيهم والنتائج والمهازل. سنتكلم عن المهازل وغادي نديرو des comparaisons, pas avec le talent mais avec les المهازل. D'accord? On va comparer ce que disait Saadane en 2010, ce qu'il a dit en 2014, ce qu'il a dit en 2013, ce qu'il dit maintenant, ce que tout هذا. شعيب، شعيب، الشعب يريد الهدف الخامس في المروك يا سي شعيب، وتجي تهضر في الجواره وتهضر في المدربين. لا حول ولا قوة الا بالله. شوف، c'est des gens الوجه ما كاش. Ça veut dire, pour gagner des sous, ils n'en ont rien à cirer. هذا ما كاين. وحنا رانا هنا باش نفضحوا الكذب، هنا باش نفضحوا التزوير، هنا باش نديروا au même pied d'égalité. Vous voulez traiter ces joueurs-là de ما لعبوش على التريكو، غادي نجبدوا لكم حنا وانت ما لعبتوش على التريكو في les mêmes critères، خاطش هذا المنتخب ما تابع لا لبن الشيخ ولا بوحنيكه ولا الهداف ولا النهار ولا السعيد بوتفليقه ولا اللي راهم مخدمينو ولا هذيك، voilà، ولا وزير. على بالنا كاع كي راه يدور هذا الفوتبول تاعكم، الفريق الوطني تاعكم، تاع اللي زايد لهيه واللي زايد هنا و les clubs هادو تاع نفس مناصري الفريق الوطني. Ne prenez pas parti avec vos clubs, prenez parti avec. Tous les joueurs, tous les clubs. Là, vous avez un président qui est bien loti, un jour ça changera. Donc, مصلحة الكرة الجزائرية هي les supporters تاع كاع les clubs وتاع الفريق الوطني يتحدوا على كلمة واحدة. اللي apporter un plus للفريق الوطني ولا le football national مرحبا به. باغيين القاريين و le statut تاع ancien FLN راهي كيما هكا. بكري يعينوا وزير يقول لك لا مجاهد، يعينوا مجاهد، كاع مجاهدين. ودروك non، ماركا 82 ربح الالمان، ماركا بالاخر non. La compétence تاعك en tant que joueur, elle s'arrête lorsque tu arrêtes le football. دروك جبد لي واش درت، فوتوكوبي تاع DJS وهذوك اللي مطبعينهم لك غير هاك، وال diplôme troisième degré اللي تكلمت عليه انا هذه 2 ans. تكلمت لكم على diplôme de Clairefontaine، 2 ans تكلمت لكم، ça n'existe pas. Des trucs de recyclage, c'est des trucs de 2 jours, 3 jours, quelques heures. هادو c'est des certifications, rien du tout. Personne ne peut donner un diplôme en France ويقول لك ما تخدمش به. يا خوتي، انا قريت في فرنسا الناس وقريت في الجزائر. انا بالدبلوم تاع الجزائر درت l'équivalence هنايا، تعاود عام عامين. Mais quand tu as un diplôme qui est délivré à l'étranger، في فرنسا، في بلجيكا، في وين تحب، تخدم به وتقري به ودير به كل شيء. Impossible يكتبوا لك non, voilà, ce diplôme n'est plus. علاش عطاوه لك تسمى؟ علاش؟ Ça veut dire c'est pas un diplôme. هذا ما كان. نسلم عليكم خوتي بزاف. عياونا ومرضونا ومازال. شوف، مازال مازال مازال، parce que العام يبدا بخريفه. Azul fellawen tout le monde, à la prochaine، سلام.